الدار دارك، قاعدة متحوفة. دار دارك، فنون الطبخ الجزائري وسر المطبخ الوهراني. الدار دارك، جمالك وأناقتك، وأكثر من ذلك لك أنت سيدتي. أنت تاني من 10 ل11، مرحبا بك. الدار دارك، الدار دارك. أسعد الله أوقاتكم مستمعينا ومستمعاتنا، السلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته. وسيلة نور الهدى تحييكم وراء الميكروفون، وفيروز في الهندسة التقنية. نهاركم مبروك، ونرحب بكم في حصة دار دارك ركن الطبخ. داركم وسيلة ضيفة عندكم. وككل حصة ركن الطبخ دار دارك نستضيف شافات مميزات. اليوم راهي معايا الشاف نينا سويلح اللي نرحب بها ونقول لك صباح الخير وشكرا على الحضور. الشكر ليا وشكرا على الاستضافة. شكرا لك شاف نينا سويلح. اذا نعرفوك انت مميزة بالاطباق التقليدية والعصريه. التقليدية اكثر. والتقليديه اكثر. تقليدية. اذا من بين الاطباق المميزة جبتي لنا وصفه جميلة واقتصادية وصحية. اقتصادية وصحية في متناول الجميع. نعم. وكما نعرف هذه recette بالكرومب. Alors que الكرومب ماشي كاع الناس تحبوه، surtout الاطفال. صح. Donc ce qui fait درت une recette اللي باش يحبوها الكبار والصغار. اذا محشي كرومب بالكفته. محشي الكرومب بالكفته والخضار. والخضار ماشي وحده. نعم. اذا على بركة الله تفضلي المقادير. ميرسي. المقادير نديرو الطنجره تاعنا normal، نديرو فيها البصل ونديرو فيها نقلوه avec les épices normal كيما نديرو كاع جميع اللي. نعم، على نار متوسطه. Oui، على نار متوسطه. نديرو انا de préférence ندير شوية زيت شوية دهن باش نقلي باش يجي، parce que c'est une sauce blanche ماشي ما فيهاش طوماطيس. انا قلت لكم بلي صحية خاطر ما فيهاش طوماطيس concentrée. نعم. Moi j'évite انا tous mes plats، presque tous mes plats j'évite la tomate concentrée. اذا الطماطم المركزات évitez ها هكا على هذيك les acides باش ما يديروش هذيك. Exactement. نعم تفضلي. Donc ندير شوية زيت شوية دهن ونقلي très bien truc. نقيس كمشه تاع حمص على نار هادية الاخرى وخليه شوية يواسي يتميجوطا وخليه على جنب، je le touche pas. Et après نقبض الكروم تاعي، je le نقلع عليه les feuilles تاعه، نقلع عليه le milieu نضعها شوية نواسي، les feuilles يطيروا وحدهم. كي يطيروا وحدهم يديروهم يفوروا في الكسكاس. نعم. ديروا فورو في الكسكاس على جنب وحدهم. نقبض البطاطا، نقبض الكابويه الخضراء، la courgette. La courgette j'essaye باش ندير de façon شابه، c'est-à-dire كاين بطاطا اللي نديرها محشيه كيما الدنيا كاع محشيه sur le côté، انا نديرها sur le truc، ça fait comme une pomme de terre soufflée et ça fait un joli comme un petit bateau. Donc نخيروا حنا دائما البطاطا اللي تكون متوسطه باش بالخف تسهل علينا. Exactement. وخضره ماهيش مفوره، والكابويه تانيك la même chose. J'essaye كيما كابويه هكا j'essaye de la mettre en 3 fois. نعم. Au lieu de 2 نقسموها على 3. على 3 باش يجي الشكل تاعها شباب. نعم. وفي التحضير ولا في الطبق التقديم يعطيك الصحة يجي شباب. Alors نديرو كيسمو après maintenant قلت لك البطاطا نقوها، نديرو la courgette، ومن بعد نقبضو الكفتة. Donc l'assaisonnement, moi je préfère ندير الكفتة تاع الدجاج. Moi de préférence je l'aime bien parce que منها تجي خفيفة ومنها voilà elle est plus accompagnée à les sauces blanches que الكفتة du bœuf. D'accord. Voilà. Donc ce qui fait نقبض ديك الكفتة je l'assaisonne، ندير فيها وندير فيها القزبر والمعدنوس. Donc نقطع القطع صغيرة، شوية توم شوية حرور، كاع التوم كاع التوم، الكركم، سكنجبير، ولا ما تمشاش مع الكبابه. ما نديروش الكبابه في la viande hachée poulet. صح. Alors ما ديريش حبه بيض فيها باش تجي خفيفه. Exactement. راني جاية ندير حبه بيض للتماسك. ندير حبه بيض وسيلة نسيت باش نقول لك، البطاطا كي تقلعيها، هذاك البطاطا il faut pas la jeter. كاين plusieurs astuces pour utiliser هذيك البطاطا، بصح في هذا الطبق تاعي هذيك البطاطا je la mets en petits dés ونزيدها في la viande hachée. هكا كاينه خضرة نديرها في la viande hachée parce que من يقلعوا شاف نينا اللب تاعها، donc هذاك اللب ما نقيسوش، نقدروا نستعملوه ولا نرابيوه هكا باش تجي خفيفه، هكا باش بالخف تذوب مع الكفتة. Très bien, de préférence. Voilà. Après, نقبضوا الطنجرة تاعنا. Après, نقبضوا les choux, les feuilles de chou. اللي فورناهم. اللي فورناهم، نقلعوهم من الكسكاس. نديروا la viande hachée، نديروها sur le في les choux. نقيسوها في الطنجره تاع الحمص تاعنا. اللي كانت نحشيوها بهذيك. نحشيوها بهذيك la farce. نقبضوا ديك البطاطا، نحشيوها بديك la farce، نعاودوا نحطوها sur le مع les choux. نقبضوا تاني الكابويه نحشيوها. Alors الكابويه on la met واحد 10 هكا 10 centimètres comme ça باش تجي شابه. Alors وما نلقوهاش، تقعد هكا كاينه خضرة شابه، نحقيسوها في داك الكيسمو وخلوها ت mijoter. فوق هذيك البصله اللي درناها. فوق ديك البصله اللي درناها والحمص. Très bien. والحمص نسقو avec un petit peu d'eau. Très bien. Un petit peu, pas plus. ونديروها ت mijoter un petit peu juste باش هذيك البطاطا وهذاك الكابويا وهذاك les choux يدوا الطعم تاع دوك التوابل اللي درناهم مع الحمص. Surtout من نغموهم. Surtout من نغموهم يجوا beaucoup plus tendres, beaucoup. Alors كاين سيدات qui utilisent beaucoup de fromage à cause des enfants في الكيسمو. اذا حبت ديرها في المحشي y a pas de souci, un peu de fromage pour les enfants. بصح انايا نديرها طبق تقليدي. Comme هذه c'est comme une jardinière, c'est-à-dire فيها الخضرة منوعه. Jardinière c'est حاجة طبق واحد اخر. لا، jardinière لا، راني يعني الانواع تاع الخضر. الخضر هذه تجي فيها ثلاث، البطاطا، القرعة et les choux. Et les choux farcis. Après, ديري dans un plat allant au four, ديري dans un plat اللي يروح لك الاخر. Après تقلعي الطنجره تاعك et tu places le four في الاخر وتزيدي تقيسي هذيك المرقه وداك الحمص في le four هكا وديريه gratiner. دوك تجي تشرب هذيك. تشرب كاع parce que la plupart des femmes، السيدات، يقول لك بلي القرعة تطلق الماء، les choux يطلقوا الماء. والبصل. Donc وهو البصل يطلقوا الماء. Alors le كي يديروه في ال four tout sera gratiné، تبقى غير ديك البنه تاع البصل وتاع التوابل اللي تكونوا ديك. Et après في التقديم تحطي les choux، تحطي البطاطا وتحطي كابويا، ومن الوسط ديري ثاني تزيني avec الاخر وتزيدي رشات على المعدنوس. Ça fait quand même un plat traditionnel pour tout le monde. شكرا لك شيف نينا سويلح، وكان un plat، كانت وصفه صحية وجميله، و même يجوك هكا des invités ولا ثاني. Voilà، هذا مديور la famille ومديور ثاني تقديم. C'est présentable. Il est très présentable. Et puis le goût تاعه، surtout le goût des choux من يكونوا متشربين بهذوك التوابل ومتشربين بديك، c'est vraiment اذا délicieux. من المالح نولوا الحلو كيما انت. الحلو، يسلمك يسلمك، طول عمرك، يسلمك. المفضل لكل العائلات الجزائرية الكسكس. الكسكس اللي ربحت به الميداليه. هذا نزيد ناكد. نعرفوا بلي شاف نينا دير في المسابقات، وكانت اول، كنت الاولى اللي ديتي الميداليه الذهبية في الاطباق الجزائرية. الجزائريه. نعم، الصحه. وهذا الطبق تاع الكسكس sucré salé، حنا ماذا بينا كاين اللي يحبوه بزاف وما يعرفوش الوصفة تاعه exactement, les astuces. حنا ماذا بينا المستمعين والمستمعات يدوا les astuces parce que عندنا كاع les recettes، عندنا في الكتوبه، عندنا في كل شيء راه متوفر. Mais حنايا ماذا بينا في حصة دار دارك نجيبوا الشافات باش تعطينا l'astuce هذيك، الوصفة السحريه. Exactement. انا الطعام moi je le fais le moyen malgré que السفه، بصح نديره moyen. Je le préfère نديرها moyen parce que يجي مرفود منها، يجي مرفود et puis c'est la façon de مين يتفور لك، c'est la façon وين ديري لها الماء، ويليق يكون من تواسيه، يليق يكون تحت يدك، تعرفي انت il a besoin d'eau، il n'a pas besoin d'eau. C'est dans le toucher que تعرفي s'il a besoin d'eau ou pas. C'est là où الطعام تاعك يجي لين. Donc مين تشوفي هذاك الطعام ترفديه وتحسي بلي شوية راه ثقيل، تعرفي راه مشرب مليح. واه. مين تشوفي خفيف بزاف شوية حرش. لا، شوفي من ديري له كيما هكا. حنا هذه c'est une astuce de هذه c'est une astuce de ma mère، الله يرحمها، الله يرحمها. Alors هي الطعام à chaque fois كي تواسي ودي لها الماء ودي لها الملح ودي لها الماء، تقبضها دير له كيما هكا في يدها، اذا واه دير لها هكا في يدها، si يتفزر لها في يدها c'est que مازال ما تشربش الماء. ولا دي لها هكا ويقعد لها intacte، هذيك la boule اللي دارتها في يدها تقعد لها intacte، c'est qu'il est bon. يعطيك الصحة. Voilà، c'est qu'il est bon، c'est tout. اذا نكملوا في الطبق. Voilà، alors نقبض الطعام تاعي، انا دائما ندير له شوية زيت في الطعام تاعي. ندير له شوية زيت وندير له الماء. الماء ما يكونش بارد، je préfère نديرها بالدافي parce que على بالك الطعام من ديري له بالماء دافي et tout، c'est comme si فورتيه. تربحي الوقت. منها تربحي الوقت ومنها يفور لك مليح، ومنها غير التفويره الاولى، tu as pas besoin، des fois t'as pas besoin ديرها تفويره زوجه parce que il est déjà متشرب وراه déjà مواسي. Donc ce qui fait ندير التفويره ونخليه يفور على جنب. نقبض طاجين، الطنجره تاعي ندير فيها البصل en lamelles، البصل en lamelles، البصل en lamelles avec du beurre. ندير له du beurre، ندير له القرفه، ندير له الملح et je نخليه يتقلى. يتقلى يتقلى. البصل غير هكا. Voilà، en lamelles، شرائح en lamelles très fines باش يذوب، وديري له الملح. باكي l'astuce هي البصل كي ديري له الرشه تاع الملح يذوب وحده. يذوب وحده automatiquement. Alors تقليه، كي تقليه تخليه واسي، انت déjà راكي دايرة الزبيب يفور، قيسيه في داك البصل. اه، très bien. Voilà، قيسي في داك البصل، déjà كي دايرة قيسي في داك البصل، c'est déjà sucré. نغمو هذاك الزبيب هكا شوية ب un sachet ولا يفور. Oui. ومن بعد نديرو في هذاك البصل اللي انت درتيه شرائح. Voilà. مع شوية. Voilà، وديري له رشه تاع السكر. كاين اللي تجمي ديري له العسل، بصح انا je préfère ندير لها الرشه تاع الاخر باش ما يجيش trop sucré. غير رشه parce que السكر تتحكمي فيه. بصح العسل il est un petit peu، ما تتحكميش فيه كيما السكر. Très bien. Voilà، alors انايا نقبض puis مرقه تاع طعام، tout le monde connaît المرقه تاع طعام: حمص، كابويا، الكابويا حمراء، البطاطا والزروديه et جذع واحد تاع ال céleri، بصح ماشي les feuilles، غير الجذع تاع ال céleri نقيسه. ومن بعد كي يطيب الدجاج، انا ندير الطعام بالدجاج، كي يطيب الدجاج نقيس جوا تاع حار complet. هو اللي يطلق البنه magnifique. هو اللي يطلق البنه وهو اللي في الطعام وفي الرشته. Voilà، الرشته، رشته دواها هو اللفت. اللفت والعود القرفه. C'est tout. اللفت والعود القرفه. سلاكي الرقاق. Exactement. Donc ce qui fait نقبض الطعام تاعي نديره. Bon، الا باغي ندير design، الا باغي ندير قد ما زعما dans مناسبة وين عندي ضياف، زعما بغيت نرحب بهم، نقبض un emporte-pièce. كاين maintenant راهم في الاسواق، كاين نجمه، كاين دائري، كاين مستطيل، كاع الاشكال. و d'après الطبق تاعك اللي ديريه. Alors نديرو الدهان، bon نديرو طعام الدهان، نريحو بالدهان، نديرو نقبضو هذاك البصل نديروه داخل هذاك البصل، ونعاودو نديرو طبقه واحدة اخرى تاع طعام، وانا في الجنب ندير الرشه تاع اللوز tout autour. ندير رشه royal. Couscous royal, c'est avec elle est royale parce que فيه الكفتة، فيه le merguez، فيه ديك. C'est alors نديرو، قلت لك هذيك، نقبضوا ديك الخضرة تاعنا، نديروها tout autour بالتزيين tout autour. نقبضوا الحمص تاعنا، نديرو au milieu. Au milieu. وهذاك الدجاج، parce que va y avoir الدجاج، ديري طروفه، قلت لك بغيت لا كي باغية ديري design، ديري طروفه، حطي طروفه كيما هكا. ما بين des petites cuisses هكا. كل وحده ومقدوره تاعها، تبغي دير les cuisses، تبغي دير le blanc de poulet، كاين بزاف، كل وحده وش تحب تحط. وين نديرو ونقدمو avec une sauce rouge normale، مرقة تاع طعام normale avec une sauce rouge، وشهية طيبة. شكرا لك شيف نينا سويلاح. كان طبق كسكس sucré salé magnifique ومحشي شغل كي مردوم. مردوم. بصح d'une façon تاعنا، d'une façon وين حنا نعرفوا المردوم، كاين شحال من وصفات، كاين ثاني اللي يجي بالكفته، وكاين طبقه كفته، طبقه لحم، طبقه دجاج، donc il y a mille façons de mille façons. وهذا طبق زعما تزيدي ديري معاه الديكور، ديري معاه البرقوق، ديري معاه. صح، نفوروه غير هكا حبات هكا برقوق ونفوروها ونزينوا بها. حبات وتحطيها. C'est déjà beaucoup. نعم، يعطيك الصحة، شكرا ليك. ونعاودوا نولوا تعطينا هكا petite salade زوينة. Oui، هذه la salade درتها en genre de charlotte. درتها تانيك في طبق. على بالك الطبق، حنايا les chefs كي نشوفوا le طبق، c'est par rapport الطبق من تشوفيه تعرفي بلي la disposition تاع les ingrédients اللي عندك. Donc غير تشوفي تشوفي الطبق lui-même، l'assiette qu'on en dit، l'assiette de présentation، صحن التقديم، تعرفي كيفاش تزيني، parce que الطبق التقديم avec tu le partages en quatre، tu le partages dans ta vie كيما الساعه، tu la partages en quatre. تعرفي dans quel truc ديري تبلاسي تاعك. Et le centre دائما مديور pour le تاعك انت اللي راكي حابة تبينيه. Donc هذه نصيحة لكل المستمعين والمستمعات. هذه كل نصيحه. كل هذه للتزيين. للتزيين. دائما الحاجة الزوينة والشابة اللي راكي باغي تبينيها، اللي راكي باغيتها، اللي هذيك الحاجة تاعها الضروري تاعها هو شنو هو؟ هو اللي ديري au milieu. Donc السلطة اللي جبتيها لنا واش هي؟ les السلطة اللي جبتها لكم، جبت لكم سلطة صحية ثاني. صحيه، الدنيا كاع تعرف سلطة تاع الروز. كاع tout le monde يديروا سلطة تاع الروز، moi je préfère ندير سلطة تاع le blé dur. تاع القمح. وصحي. ندير منه صحي، منه بنين. انا نديره بزاف في رمضان. Très bien. Très bien. رمضان ما يخطينيش. Très bien، très bien. وراهي تباع في الاسواق، هي علب صغيرة وزوج دقائق وراها وجد. 5 دقائق. تبغي pour activer، ديري في الكوكوطه، ما ديري لاش ملح، ديريه في الكوكوطه بس ديري معاه شويه، يقعد لك ما يطيبلكش في الساعه. ديري له الكوكوطه tout de suite، 5 10 minutes راه طايب. تصفية، ديري له la mayonnaise، ديري un peu thon، ديري thon وديري le fromage. حنا دائما نديروا نصائح، دائما les boîtes conserve نقلعوا هذيك المادة تاع ال conservation، parce que كاين ال thon بزاف اللي تقول لك الزيت تاعها يبنن، نخليه مع السلطه، وهي c'est faux. C'est faux. Donc هذيك المادة هي مادة كيميائية اللي تحافظ على المادة اللي راهي في العلبه. ماذا بينا نصفوها مليح مليح ونستعملوا. ونستعملوها، c'est plus صحي. وباش كي تقول لك باش تلم، دير شوية زيت باش تلم، non، كاين la mayonnaise، وهذيك la mayonnaise زيدي معاها la moutarde باش elle relève le goût، وديري معاها تاني الثوم، elle relève le goût. C'est pas la peine que ديري الزيت تاع la boîte de thon. الي هذاك le كاين شحال يخطئوا ويخلوا هذاك ال thon باش يبنن. انا دائما نمد هاد النصائح. لا. لا. لا، تاع ال maïs ثاني غيتشلل مليح عادي يندار. هذيك المادة ماشي مليحة اللي تستعمليها directement من العلبة. Directement، ça c'est des لو كان نجو نخمو زين، ça c'est des conservateurs. On peut pas consommer quelque chose de conservateur qui est utilisé déjà comme conservateur. نعم، وحنا تعقلي شيف نينا la vinaigrette تاع بكري، العقل. toujours القرعة تاع الزداج تكون foncée، نديروا حبيبه تاع الثوم. Exactement. وحده رند. Voilà، وحده رند. والبسباس. نعم. والبسباس. ومادام تقعد هذيك la vinaigrette في ديك القرعه، مادام هذا تبنان وتسرتو في السلطة الخضراء وفي Voilà، مادام تواسي surtout بالاحسن احسن زيت زيتون. نعم، حنا كاين اللي ما يستحملش زيت الزيتون، انا نستحمل، مولفه ولادي زيت الزيتون. Voilà، انا من الاصول القبائليه. الله يبارك. زيت الزيتون نديره presque جميع الاطباق. C'est très bon, c'est très bon. Voilà, même في الكسكس ندير زيت زيتون. انا الكسكس ما نديرش الزيتون. Oui. ما ناكلش بالزيتون. Oui. Mais بصح les salades ولا حاجة grillée ولا هكا فوقها شوية زيت الزيتون. كاش انا نخلعك بزيت الزيتون. ان شاء الله. بالطعام بزيت الزيتون ان شاء الله. كليتها في Alger بالجلبان، طعام زيت الزيتون، mais j'ai pas supporté le goût مع الكسكس، je sais que c'est dépend. شوفي، الزيت الزيتون فيه انواع. نعم. في انواع، donc ce qui fait بالك تحطي في نوع شوية حار كما نقولوا حنايا، شوية حار. Bon، لا علينا. Donc ce qui fait نقبضوا un emporte-pièce، un emporte-pièce، نديرو هذاك le blé qu'on a assaisonné، نديرو فوقو le maïs، كاع طبقه تاع le maïs، نديرو le maïs ونديرو فوقو la salade verte، بصح coupée غير صغير. غير صغير مقطع. صغير مقطع غير صغير، بلا هذيك الخشينه. نعم، غير. غير la feuille. La feuille، la laitue، غير la feuille نديروها et on essaye toujours d'écraser un petit peu. من بعد j'ai râpé la carotte، j'ai râpé betterave. La betterave, j'ai râpé la betterave, la carotte, la betterave, j'ai râpé اللفت، parce que قلت لك c'est tout، c'est العين تاكل avant que بنادم دائما يليق الاطباق تاعو تكون جميله. انا اللفت ندير la décoration به، les carottes، بهذيك المنجاره اللي راهي تنباع. بهذيك المنجاره اللي تنباع. Donc تجي ورده هكا. Exactement، il y a plusieurs façons de faire. Oui، ça te fait comme une rose، ça te fait une rose orange، une rose بيضاء، une rose de betterave et une rose de tomate، de toutes les façons. Alors ندير انايا ندير comme genre هكا كي spaghetti. Alors نديرهم، j'essaye toujours. Alors قلت لك ندير هذا، خرج شوية على، ندير هذاك ديك، نقبض الخيار، خيار نقطعها رقيق رقيق. شرائح طويله. رقيق، non non non، هكا en rondelles صغار. En rondelles صغار، et j'essaye باش نديرهم على tout le tour du pourtour، tout le tour، tout le tour. من بعد نحط هذوك l'emporte-pièce. L'emporte-pièce كنت كندير عليه ديك، ونحط le blé ونحط le maïs اصفر، نحط الاخر ونزيد فوقهم هذوك les spaghettis تاع الخضر كاع. هكا en chevauchée. وفي الوسط نحط la betterave. Très bien. La betterave râpée نحطها هكا في الوسط، j'assaisonne، ومن بعد après j'essaye باش نقلع هذاك la pièce تاعي، نقلعها tout doucement، نقلعها tout doucement، و tout autour ندير bien sûr les œufs durs. Alors le jaune، astuce aussi pour le truc، le jaune نديرو le jaune، نديرو فيه un peu de moutarde. هي على حسب الامكانيات. والمعدنوس. يعطيك. حسب الامكانيات، bien sûr. شكرا لك على الوصفات الجميلة شيف نينا سويلح، وان شاء الله نعاودوا نلتقيوك بفرصه اخرى. ان شاء الله، ان شاء الله، c'est un plaisir. شكرا لكم. اذا مستمعينا مستمعاتنا نحييكم. كلمه، بغيتي تقولي كلمه؟ نحيي كل مراة جزائريه. نقولها عيد سعيد. عيد سعيد. شكرا لك نينا، شكرا. اذا موعدي يتجدد معكم ان شاء الله غدا.